السلام عليكم، انا اخوكم عبد الله طارق، حيكم جميعا. بالبداية اتمنى نصلي على محمد وال محمد. الكل يعرف قصة القطة سمسم اللي امراة قامت مربيها بالشارع والرحيل، وبقت سمسم تتجول بالشارع، تعرضت للضرب من قبل الناس، كانت رجلها شبه مكسور ما تقدر تمشي عليها، وللاسف تعرضت لهجوم حيواني سبب لها جرح كبير بداخل بطنها. فالحمد لله وشكر سوت لها عملية ونجحت العملية واصبحت بخير، لكن للاسف حاليا تعاني من فطريات. راح نستخدم للفطريات الاسكافون والاتفلاكس، ويا رب تكون بخير، ادعوا لها تتحسن وتصير زينة. هذه القطرة قطرة الاوتوفلاكس، بكل اذن خلي قطرتين. تعاني من عث قوي بالاذن وتعاني من فطريات بمقدمه الراس. ضروري نستخدم اليود حتى ننظف المكان. حاليا راح نعقم المكان. راح نستخدم السكافون للاماكن اللي تعاني بيها من فطريات.